Hey, what's up? We have carbohydrates. شنو الكربوهيدرات؟ اوكي، احنا راح ناخذ introduction تقريبا مقطعين فيديوين. الكربوهيدرات هذا الانترودكشن راح يوضح لك هواي شغلات في الكربوهيدرات. بعدين نبدي نشرح شنو الكربوهيدرات والشجر بالضبط شنو هو. الكربوهيدرات are a dietary stable in most parts of the world and the central energy yielding pathway. يعني يقول لك هو بين قوسين ما مثل ما نقول هو central energy yielding pathway، لأن هو يوفر معظم السعرات الحرارية اللي يحتاجها جسم الكائن الحي. carbohydrate polymers also called glycans، يعني اكو بعض الكربوهيدرات البوليمر شو نسميها ايضا تسمى بالجليكانز. serve a structural and protective element in cell wall of bacteria and planet and the connective tissue of animals. مثل ما نعرف انه هي تدخل في تركيب وحماية عناصر من غشاء من جدار الخلية البكتيرية وكذلك النباتية بالإضافة إلى الأنسجة الضامة. lubricate skeletal joints كذلك participate in cell organization and adhesion. وكذلك بالإضافة أنه complex carbohydrate polymers conveniently attached to protein or lipids act as شنو as signals. Okay, this is introduction. Okay, شنو هو الكربوهيدرات؟ الكربوهيدرات هي عبارة عن بولي هيدروكسي. اوكي، هذا البولي هيدروكسي هو قد يكون مرتبط ب aldehyde جروب او قد يكون مرتبط وياه شنو كيتونز جروب. اوكي، يعني انا عندي بولي هيدروكسي قد يكون مرتبط ويا aldehyde جروب او قد يكون مرتبط ويا كيتون جروب. اذا عندي نوعين. الكربوهيدرات that have empiric formula، يعني يقول لك انه الكربوهيدرات have the empiric formula مالتها هذا، يعني هذا هو التركيب الامبارك فورمولا مالتها. Some also contains nitrogen and phosphor and sulfur، يعني يقول لك بعض الكربوهيدرات تحتوي بالاضافه للامبارك فورمولا مالتها انه تحتوي على النيتروجين والفسفور والكبريت. There are three major size classes of carbohydrate. عندنا المونوساكرايد، oligosaccharides and polysaccharide. زين، هسه نعرف شنو هذا بالضبط. بالاضافه يقول لك انه من اجت كلمه سكرايد؟ يعني saccharide derives from a Greek scarchon meaning sugar، هي كلمة إغريقية تعني شكر. شنو المونوساكرايد؟ المونوساكرايد هو مثل ما نقول أبسط أنواع الشجر اللي هو simple sugar consists of single polyhydroxy. قد مثل ما قلنا إنه هو الكربوهيدرات polyhydroxy، قد يكون aldehyde قد يكون كيتون. فالمونوساكرايد هو عبارة عن أبسط أنواع الشكر وأبسط أنواع البوليهيدروكسي، ومرتبط وياه قد يكون aldehyde جروب قد يكون كيتونز يونت ما أدري. The most abundant monosaccharide in nature, the 6-carbon sugar, D-glucose, sometimes referred as a dextrose. وكذلك monosaccharides of 4 or more carbons tend to have cyclic structure. أكثر واحد مشهور عندنا D-glucose. المونوساكرايد يتكون من 6 كربونات sugar، بالإضافة إنه المونوساكرايد اللي تتكون من 4 كربونات أو أكثر تميل إنه تمتلك cyclic form. أوكي، يعني cyclic form أو cyclic structure. شنو الدايساكرايد؟ الدايساكرايد are condensation products of two monosaccharide. يعني أنا الدايساكرايد عندي two monosaccharide مرتبطات مع بعض. For example عندك اللاكتوز، المالتوز، الايزومالتس والسكروز and تيرولوز وغيرها. الاوليغوساكرايد are condensation for three عفوا condensation products of 3 to 10 monosaccharide. يعني هاي متكونة من 3 إلى 10 monosaccharide مرتبطات. طبعا هذه اغلبهن ما ينهضمن الانزيمات الهاضمه لجسم الانسان. اوكي، most are not digested by human enzymes. كذلك عندك البوليساكرايد اللي هي تكون اكثر من 10 مونوساكرايد. some polysaccharides such as عندك مثل السيلولوز تكون بشكل لاينر تشين، يعني تكون سلسله لاينر خطيه. ها such as glycogen يكون بشكل اغصان متغصن، يعني سلسله بها اغصان. اوكي. classification and structure. المونوساكرايد مثل ما قلنا هو عبارة عن simple sugar can be classified according to the number of carbon atoms they contain. اوكي، نقدر انه نسوي له classification حسب ال number of carbon atoms اللي تحتويها. They can also be classified with the type of carbonyl group، يعني قد يكون aldehyde قد يكون ketones group. اوكي. carbohydrates with an aldehyde شو نسميها as their carbonyl group are called aldoses. يعني يقول لك الكربوهيدرات اللي تحتوي على aldehyde نسميها aldoses، whereas those who keto as their carbonyl group are called ketoses.
يعني هذه ايضا اللي تحتوي على الكيتون جروب شو نسميها كيتوسيس. طبعا هذا مثل ما جاي تشوفون هنا بالبوينتر، عندك هذا الالدهايد جروب وعندك هذا الكيتونز جروب. زين. For example glyceraldehyde is an aldosis. ليش؟ لأن بالدهايد. زين. بينما دايهيدروكسي اسيتون is ketosis. ليش؟ لأن يحتوي على كيتو جروب. مثل ما جاي نشوف دايهيدروكسي اسيتون يحتوي على كيتون جروب، بينما glyceraldehyde يحتوي على من؟ على aldehyde group. Carbohydrates that have a free carbonyl group have the suffix OS. تمام. مثل ketosis have the additional UL in their suffix, such as مثلا xylose. There are exceptions such as fructose to this rule. Monosaccharide can be linked by glycosidic bond to create a longer structure. يعني احنا زين انه ممكن انه نربط يونت شجر مع يونت اخرى من الشجر من خلال بوند. هاي البوند نسميها glycosidic bond. تربط لي شو اسمه يونت اوف شجر مع يونت اوف شجر ثانية. زين. عندك هاي انواع المونوساكرايد بالنسبه لعدد انواع الكربونات. عندك اذا 3 كربون ستيرولوز، عندنا مثلا glyceraldehyde. عندك 4 كربون يسمى تتروز، 5 كربون بنتوز، 6 كربون هيكسوز، 7 كربون هيبتوز، 9 كربون بنوز، مثل الارثلوز، رايبوز، كلوكوز وغيرها. هذه هي الجلايكوسيديك بوند. مثل ما جاي يشوف انه هي جاي تربط عندك الجزيئتين او وحدتين 2 units of sugar مع بعض، وهذا شو نسميه glycosidic bond. glycosidic bond راح نجي نفهم glycosidic bond بالتفصيل. زين. لان هذا شو نسميه لاكتوز glycosidic 1 بيتا 1 to 4 glucose. يعني تلاحظ انه هي مرتبطه بالكربونه الاولى الكربونه الرابعه ما بين 2 units. زين. الايزومرز and epimers. What is isomers and what is epimers? Okay. يابا يقول لك انه compound that have the same chemical formula but are different in structure we called isomers. يعني انا لما عندي مركب نفس التركيب الكيميائي بس الستراكشر وتركيب الاتومز حول ذرات الكربون مختلف، فهذا شو نسميه؟ نسميه ايزومر. اوكي. لانه نفس التركيب الكيميائي لكن مختلف بالستراكشر. For example الفراكتوز، الكلوكوز، المنوز وغيرها. كذلك الكالكتوز are all isomers of each other having the same chemical formula. يعني نفس الchemical formula C6H12O6. carbohydrate isomer that different in configuration around well only specific carbon هنسميه ابومر. والابومر شنو هو؟ الابومر انه اني عندي ذرة كربون يعني نفس الكيميكال فورمولا ونفس شو اسمه الستراكشر، لكن ترتيب الهيدروجين حول ذرة كربون معينة يختلف. يعني مثلا اذا نجي للابيمر هذا المنوز ونجي للجلاكتوز مثلا، او نجي الكلوكوز والجلاكتوز، تلاحظ انه الجلاكتوز ابيمرز. ليش؟ لان الكربون الرابعه ترتيب الاو اتش والاتش مختلف، هنا او اتش هنا اتش لا، بينما هذه هنا اتش هنا او اتش. هذا شو نسميه؟ ابيمر. فالايزومر لا، الايزومر هو شو اسمه يختلف بالستراكشر، بينما الابيمر لا يختلف بالكونفيجريشنز مال الهيدروكسيل جروب او الهيدروجين around one specific carbon atoms. بعد for example عندك كلوكوز وجلاكتوز هو C4 epimers، مثل ما جاي نشوف انه هن C4 epimers because their structure differ only in the position of the OH hydroxyl group at carbon 4. Glucose and mannose are C2 epimers. زين شنو الانانتومرز؟ الانانتومرز هو special type of isomers. Okay, is found in the pairs of structures that are mirror image of each other. فهسه الانتومرز بين قوسين هو same chemical formula و same structure، بس الستراكشر مالتهن راح يختلف بالconfiguration مال الهيدروكسيل جروب لكل الكربونات. يعني احنا هنا اخذنا الابيمر يختلف بكربونه واحده، بينما لما يختلف بكل الكربونات هذا شو نسميه انانتومرز، ويكون picture mirror image، يعني يكون هذا مراية. تلاحظ انه هاي الجهة تشبه هاي الجهة. اوكي mirror image، وعندنا L وعندنا D من عندها of each other. This mirror image are called enantiomers and the two members of the pair are diagnosed D and L sugar. The vast majority of the sugar in human are D isomers. يعني اغلب المajority الموجودة مال enantiomers الموجودة بجسمنا هي D isomers. And the D isomers form the OH group on the insensitive carbon. The carbon linked for 4 different atoms or carbon farthest from the carbonyl group
is on the right whereas in the O isomers in the left. شلون نشخص انه هذا الاننتومرز L او D؟ تروح للاسيمتريك كارب شولرز كلهم يكونون ايزومر من الاخر having the same chemical formula بس نفس التركيب، نفس الفورمولا chemical formula but different in structure. هذا هو مصطلح الايزومرز كما موضح هنا. والايزومرز we have two kinds of isomers، اما يكون structure isomer او stereo isomer. The structural isomer هو isomer compound that have the same molecular formula but different in connectivity. يعني شنو؟ يعني انه انا عندي isomer او molecular تكون الفورمولا ثابت بس different in connectivity، يعني ترتيب الهيدروجين. تلاحظوا انه هاي الكربون ذني كربون اتومز، تمام؟ كربون اتومز ذن الخطوط هيدروجين. تلاحظوا انه ترتيب الهيدروجين يختلف عن ترتيب الهيدروجين هنا، اوكي؟ لكن ثلاثتهم انه يحتوون على 3 كربونز ونفس العدد من الهيدروجين. فشي تلاحظ هنا هذا نسميه structural isomers اللي هو شو اسمه يقول the same molecular formula but different in connectivity. okay look like this one. واحنا شو نسميه ابيمرز، نسميهن ابيمرز اللي هن ذني. هذا الابيمر carbohydrate isomer different configuration around only one specific carbon atom are defined epimers. يعني يقول لك انه لما يكون ترتيب الذرات حول كربونة واحدة مختلف، انه هو نفس المركب مركب واحد، بس اللي يختلف ترتيب ذرات الهيدروجين حول الكربونة، فيعطينا مركبين مختلفات بالconfiguration around one carbon atom. هذا شو نسميه ابيمر مثل ما موضح هنا. تمام، هاي نقطة. تلاحظ انه هذا ابيمر نفس الفورمولا but different configuration of one atom. تلاحظون ذرة الهيدروجين مختلفة هنا بترتيبها. هذا شو نسميه ابيمر. تمام. for example عندك الجلوكوز والكالكتوز are C4 ابيمرز. يعني يقول لك انه الجلوكوز والكالكتوز هم نفس الفورمولا لكن الهيدروجين تكون مختلفة في الترتيب بالكربون الرابع، فش نسميهم C4 epimers because their structure different only in the position of the OH hydroxyl group of carbon 4. كذلك النوكلوكوز and mannose بالكربون الثانية. هذا مفهوم الايزومرز والابيمرز. تمام، هسه فهمنا الوضع. زين، الاننتومرز شنو الاننتومرز؟ خلينا نجي نوضح هنا الاننتومرز. قلنا انه الايزومرز ينقسم لقسمين، اما structural for isomers واللي تمثل بالابيمرز او stereo isomers. الستيريو isomers هو عبارة عن compound that have identical formula and the same connectivity but different in arrangement of atom in space. يعني يقول لك انه هم نفس الفورمولا ونفس الكونكتيفيتي، اوكي، بس شنو يختلفن بالarrangement around one atom. اوكي، الarrangement ترتيبهن، اوكي، يعني نفس انه ذرة الهيدروجين نفس الترتيب، ذرة عفوا شو اسمه الفورمولا نفسه، بس يختلفن انه بالشكلهن around الاتومز، الارينجمنت around atoms. واحنا عندنا نوعين منها، اما enantiomers اللي هو هذا او diastereoisomer. enantiomers هو mirror of each other، يعني هذا المركب يكون mirror للمركب الثاني، نفس الفورمولا بس mirror of each other. and we have D or L. اوكي، mirror. تمام، تلاحظ انه نفس التركيب بس mirror، يعني هذا يصير mirror لهذا، مرآة. شلون المرآة عندهم؟ اوكي، هذا شو نسميه enantiomers. اوكي، الاننتومرز نجي نوضح الاننتومرز هنا. A special type of isomers is found that bear structure that are mirror image of each other. تلاحظ انه هو mirror image L glucose and D، واحنا نرمز هنا اما بالL او الD. L left with D right. This mirror image are called enantiomers and two members of pair designed as D or L. مثل ما وضحنا انه يكون designed as D او L sugar. زين، the vast majority of the sugar in a human are D isomers. يعني يقول لك انه اكثر الماجوريتي of sugar الموجودة بالhuman body تكون D isomers. okay. And the D isomers form the OH group and the symmetric group carbon linked to 4 different atoms or group.
farthest from the carbonyl carbon is one in the right, whereas in the L isomers in the left. هاي توضح لك explaining the D and L isomeration. Most enzymes are specific for their D or L form, but enzymes known as isomers mechanisms are able to convert D L. طبعا هذا الانزيم يقدر يحول ال D إلى L والعكس. تمام. يعني نقدر نحول ال D ل L وال L ل D من خلال هذا الانزيم. هسه فهمنا الانتومرز. اوكي، فاحنا هنا ايش عندنا الايزومرز يقسمن الى قسمين. القسم الاول هو structural isomers اللي هم نفس المولكول فورمولا but different in connectivity، يعني ذرة الهيدروجين تكون مختلفة بالترتيب، وهذا نسميه epimers. اما الستيريو isomers compound that have identical formula are the same connectivity، تمام، but different in arrangement of atom in space. واحنا عندنا اما تكون enantiomers وتكون mirror of each other، او dia stereo isomers وهاي تكون not mirror of each other. اوكي، dia stereo isomers